فهد فهد، يلا يا ربي يستر. صار 5 ايام ضايع. 5 ايام ضايع هذا، لقيناه بالبار. هذا البدري. لقيناه بهالكرفان هذا. محمد الزيري، يلا. الحمد لا. لله لا لا لا. والشكر. بعد لا تذب عليه، بس الله يرحمه. الحمد لله والشكر، الله ذبنا عليه. لا تخاف لا تخاف. انا جيتك، عرفني. احنا ندور عليك. انت ضيعت اهلك، ما عليك. ما عليك، وصلت لقيت هسه. احد ما ها؟ ماكل انت. ابشر ابشر بالاكل. ضايع صار له 5 ايام، وهذا ابو يوسف فهد البدري، وهذا زيد الفضلي. انا ما ميز. هذا اخوه محمد الزهيري. انا ما ميز. الحمد لله. انا ما ميز. صار له يبا. 5 ايام ضايع يا جماعه. غسل لي رجلينا، غسل لي يا جماعة. رجلينا. شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ ان شاء الله ان شاء الله، الله سهل عليك، والله فرج لك ان شاء الله، الله فرج لك. والله اليوم من الصبح ندور عليك يا حبيبي، لا تخاف يا حبيبي، يا حبيبي لا تخاف، وصلت وصلت، بعد ما لك حاجه.